غير مع نساء رجال ما تسمعش كيفاش تعرف كيفاش تهضر مع الناس. ما تبيع يا لو كان جيت costume ولا معليش يا خو، شوف يا خو، شوف يا خو، خلاص تربح. هضر معاهم normal. خلاص معليش، ما والله غير جيت نشوف يا خو واش هضر معاهم normal. خلاص كاين طواب ليها يا خو، كاين طواب ليها. لا لا، حبيت ليها يا خويا، الله يرضي عليك يا خو، اسمح لنا يا خو، معليش. بالي عقلية ديزاد. السلام عليكم. يا خو. السلام عليكم. انا نبيع ونشري خو. الله يبارك، الله يعاونك العزيز. تربح خو، الله يعيشك. انا نشوفه برك لا حبيت العزيز. الله يعيشك. انا نشوفه يا العزيز خو يا تربح، مانيش حاب دوكا المضاني نخدم مع الناس، تربح خو. تعالى يا اخو، انا نشوفه برك العزيز، ها تشوف يا الله اخو. يعيشك. نشوف، هاي نشوفه العزيز يا اخو. والله انا نبيع ونشري مع الناس. الله يعاونك يا اخو، انا نشوفه برك يا اخو، علاه يا اخو ما يا عجبتكش؟ خو ما نشري ما شوف، نبيع، ما شوف. عندي حتى intérêt معك، روح الله يعيشك. علاه يا اخو، بالك حاجه، بالك يجي الرزق، بالك يا اخو ما تقبل، والله بالك حاجه الله تعجبني. يعيشك، روح يا normal، خليه يشوف. والله يا اخو ما علاز يا ما اخو. تشوفش، روح، مانيش حاب النوض يا خو، روح الله خليه يعيشك. يشوف ويشوف. انا نشوفه برك يا اخو، علاه يا اخو لازم نلبس costume باش نجي نشري يا اخو، قاري لك بلي واسمو. انا نبيع ونشري مع الناس يا خو، روح، ما نبيعلكش بدراهمك، ما نبيعلكش، روح. لا يا اخو، وش بيك يا اخو؟ كاع زواب ولا كاع خدامين كاع نصرفوا على عائله. ما تروحش. انا رايح، ما تقلقش روحك يا اخو، والله ما فاهم. يروح. ما يدير والو ويشوف. لا تما اللي يخدم في الناتكم ما يشريش العزيز. روح خو. لا لا، ماشي هكذا، صح، c'est vrai، صح صح، c'est vrai يا اخو. روح خو. انا نشوفه برك العزيز يا روح خو، اخو. ما نبيع، ما تشوفش، ما نبيع ما نشري معك، روح. خلاص يا اخو، هاني واقف برك يا اخو، ما نديرونجيكش، ريح يا اخو، ما راني واقف برك يا اخو. هاو يشوف. انا واقف، الله يرضي عليك العزيز، ها تشوف. هذا هو يشوف. انا نشوف برك، ها وقال لك السيد يا اخو، الله يبارك، صافي ريح يا اخو، ما تقلقش روحك يا اخو. السلام عليكم. السلام عليكم يا اخو. انا نشوفه برك، ما خلاناش نشوفه يا اخو، انا نساومو كاش ما دا. يا اخو من حقه، عنده دراهم يا اخو، يقدر يشري ويبيع معاك يا اخو. اسمح لي حبيبي، ما نشري ما نبيع معك. وعلاش بصح يا العزيز. اخو، بصح يا اخو من حقه. ماشي هذا الشغل اللي يشري ويبيع. لا لا، عنده لا لا يا اخو، والله سبحان الله، من حقه والله يشري خويا العزيز. سبحان الله. خدام عن الشهر يخدم يا اخو، ولا بيشري عليك يشري يا اخو، يقدر يشري عليك خويا. لا يا اخو، رزق على ربي. يغلبك بالك هكا حاجه. فقراء، يغلبك خويا العزيز، من حقه خو، كي شتو لابس هكا لا خدمته. انا خدام يا اخو، كمل. لا، لا، راني جاي نشوف خدام يا اخو، والله غير مازال ما كملت خدمه. خويا العزيز، خويا العزيز. صح، انا نقي مسخك يا اخو، انا نقي مسخ الناس يا اخو. يا اخو يا اخو يا اخو، اسمح لي يا اخو، انت راك تبيع السلعه تاعك هاي عندك. والله، هو شاري شاري، يا أخو. جيت نشري يا أخو، هذا ما كان. هو من حقه يشري يا اخو. والله. صاحبنا، ما نبيع ما نشري معك. يا اخو ربي يهديك يا اخو، والله غير آمين ربي إن شاء الله. يهديك يا اخو. معليش، ما تحقروا بالعين يا اخو، الله ما تحقروا بالعين يا اخو، والله غير تحقروا بالعين. هاك شوف. يا اخو من حقه يشري يا اخو، انسان بسيط يا اخو، او خدام هذا ما كان يا أخو. او خدام يا اخو، من حقه يشري يا أنا اخو. ما- فكرته بلاطوني. بالي عقلية ديزاد. هذه رسالة من قلب القلب الخوة الخوة لابويا النوانا. السلام عليكم خواتي، ان شاء الله راكم بخير. معكم كريم الجانج. اليوم راح كما نقولوا نعالجوا قضيه مهمه ياسر ياسر ياسر، هي النظافه والمهنه تاع عامل النظافه، surtout المهنه تاع عامل النظافه في بلادنا. Est-ce que المواطنين يحقروه؟ لا، est-ce que عامل النظافه ان شاء الله نسقسوه هو شخصيا، est-ce que راهو عايش مليح؟ شوفوا est-ce que يعني تقدر تتعامل معاه، تشريه بالدراهم، تقدر شغل يمارس مهنه التسول لانه راح للمهنه هذه شريفه بزاف. تبعونا ان شاء الله تعجبكم. النوانا اليد في اليد كل جدول جدول نديرو. تعاونيني برك دقيقه نزل. روح اضرب قدامنا هنا، يرحم والديك. اختي s'il vous plaît عاونيني يا ربي، سمحي لي، عبالي عندك مكياج وهكا. انا والله كرهت الخدمه هذه اختي، انا كرهت خلاص، عندي سمانه كرهت. يعطيك الصحه، يرحم والديك اختي. ربي يعاونك. ربي يعاونك، يعطيك الصحه. الله يعاونك يا كرهت يا انا شبي معك خويا العزيز. صح، كرهت يا اخو. كرهت. شربنا ما كرهت يا طيحوا لك في الهضره، يقول لك زباله. الناس هذا انا يقول لي زبال، انا زبال انا. لا ما زبال، انت كنت باين نقي ما شاء الله، كلاب شميز، انا هو زبال. راك تشوف له وسخ ماشي. انت اللي تنقي، ماشي كيف كيف. لا ماشي هكا. رحت نخطب، قالوا لي ما تزوجش. عندك نحبس الخدمة هذه، نسرق ونبيع الزطله، نبيع. لا لا، ما كناش نعرف مش مكتوب. كرهت يا اخويا. ما كان ما لقاوهاش فيه. مش ما لقاوهاش. كاين اللي ما لقاوهاش. انت راك لاباس بيك، انت تخدم. لاباس بيا، راه تعرفني انا. واش أنا خدام شهر. واش تخدم؟ cuisinier. cuisinier. ندير 2 ملايين في الشهر، 2 ملايين. أنا ما نكذبش عليك. ربي يعاونك يا اخوي، بصح 100 ونخدم. بصح راك الصباح العشيه. انت مستور، انا برا تشوفي في الهم في ال misère. انت اللي راك مقي فينا ليه؟ ماشي، كرهت يا اخي، عندي سمانة الناس كامل طيح لي في الهضره، هبلونا. يطيح لك ما والو، لو كان ريح معاك ما يطيح لك. يا اخويا يرحم والديك. لا مسيح. باك حتى بات تخمس معايا مسخ، ما تحبش تخمس معايا. ولا صار عليك اش قاعد تعاود. انا الزوالي ما عرفتني الزوالي، تشوفني هكذا فهمتي هكذا، بصح تحملت انا ما نخدم على دار، نخدم على بيتي. تخدم على بابك ويماك. ما كرهت يا اخو الله. في عمري 22 سنه، صغير. 22 سنه، ما كرهت يا بالك أخو. كبير. بالك كبير. ايه، 22 سنه زاد فرق. يا اخو انا نروح نخطب، تخطب وحده حبوش يزوجوها لي في الدار، ماني ما عندي والو. على بالك. لا خدمة ما يخدموكش. اما نخاف ربي، انا مانيش حاب نخدم الزطله، مانيش حاب نسرق، مانيش حاب. لان شوف، دعاوي الشر، حمد ربي كي راك هكذا تخدم، ما تدنوش دعاوي الشر. خلاص يرحم. روح روح، غادي شوية لهنايا. ايوا اختي عاونيني يرحم والديك، سمحي لي، انا كرهت والله، كرهت الخدمة هذه، سمحي لي. عاوني عاوني شوي، كرهت والله، كرهت الخدمة هذه. اصبر يا اخو. ها. اصبر. كرهتها عييتي، ما نخلصش مليح والناس يطيحوا لي في الهضرة، عييتها. نعاونك، انا شو نقول لك يا اخو. ها عاوني في هذه شوي. يعطيك الصحة. نعاونك ماشي، كم نعاون؟ ها. كم نعاون؟ كون تعاوني هاك اضرب انا من تما. انا حاب نحبس الخدمة، حاب نحبس الخدمة هذه انا. روح سي. ها. سي يمكن تخدم. بس واش راح نخدم؟ ها. واش راح نخدم؟ plombier. ما عنديش ديبلوم، ما قريتش. électricien. électricien لازم تقرا. دير stage تاع pâtisserie. stage تاع pâtisserie لازم تقرا، انا ما قريتش. عشان لازم تقرا، لازم تدير حاجة واحدة اخرى، لازم تدخل فيك شحال فوق. انا حاب نسرق، حاب نسرق ونحبس الخدمة هذه. دي روح بعيد يا اخو، ما بالي. ها. دي تخدم في الحرام صافي. كيف الحرام؟ تخدم في الحرام راك تسرق. لا ولا خير، نسرق ولا نخدم هذه؟ تخدم هذه يا اخي. هم يطيحوا لي الهضرة يقولوا لي يا زبال. ها. طيحوا لي الهضرة يقولوا لي زبال. هما يطيحوك الهضرة. ها. خلاص انت اخدم خدمتك، هما ربي يخلصهم. بصح هم يسبوا فيه. معليش خلاهم، ربي ليهم، ربي وكيلهم صح. انت وانت تطيح لي الهضرة ولا لا؟ normal، انت ماما شوف ماما، احنا نلقى احنا هما الغالطين. ولا انتم الغلطة. بس احنا حاشاكم الزبالين، احنا نرموا الزبالة. كيف انتم الزبالين؟ انا هو اللي من الزبله. على بالي، بصح انت كي تنزل واش معناتها تنقي. نقي. انت هو النقاي. ها. انت حاجة مليحة عليك. سما هذوم كاع زبالين وانا نقاي، كاع زبالين وانا نقاي. انا نقاي. انت اللي مليح فيهم. وي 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 دين درن دن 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 دن. ميرسي، ارواح بحال هذا مع كاميرا، caméra cachée. مليحة معليش. نعمة وتربية بابا. ربي يخليه، عطاني des conseils ما شاء الله. صح. يعطيك صح، واسمك؟ مهدي. قول لهم صحة فطوركم. صح فطوركم. صح، نعم التربيه. هذه عقلية DZ. لو كان يخطبك عامل نظافة تقبلي ولا لا؟ bien sûr، اذا كنت bien sûr ما نكرش العشره، اذا كانت عشرة بيناتنا bien sûr، اذا كان يحبني ونتعاونوا ما بيناتنا ونديروا دار، وعلاش لا لا. لو كان يجيك عامل نظافة يخطبك في بنتك تمدها له ولا لا؟ كما يقولوا واحد نمدلو واحد يكون عنده حسن الخلق، الاخلاق يعني تاعو حسنه، ويكون انسان طيب كما يقولوا. نقبل. ولا؟ لأنها مهنة شريفة و normal، المهم يخدم. يما، لو كان ويجيك عامل نظافة يخطب بنتك تمديها له ولا لا؟ يكون راجل خدام، رجال سيدهم، يكون راجل راجل، ماشي بمعنى الكلمة راجل يجيني راجل خدام جيب شهريته، بصح عنده الحرارة تاع. Non. وعلاه؟ Parce que انا ما نروحش، genre ما je peux pas، نحب le mode de vie ديالي كيما يكون في دارنا، نكمل مع mon mari. نعطيها له، هذاك هو الزوالي اللي يرفد بنتي، اللي يرفد بنتي هذاك هو اللي نعطيها له. كون يجيني واحد مرفه ما نعطيها لوش، parce que يخليها في الاخر يخليها، تاع الزوالي ما يخليهاش. نعطيها له انا الزوالي نعطيها له، و vive l'Algérie و vive les jeunes تاعنا. Je sais pas، اللي ما نعرفوش، ça dépend. Il faut qu'on se connaisse. إذا نحبوه بالك. Mais il faut qu'on soit du même niveau, que ce soit intellectuel ولا académique. Donc c'est pas ماشي غير الخدمة. الله يبارك، وانت يما تمديها ولا لا؟ هي الكلمة الاخرى تولي لهم. سما هي القرار تاعها خاطرك حياتها الخاصه. ماشي كيما حنا والدين. وانت؟ عندك يكذبوا عليك، الحاجة الاولى واش يشوفوه، المسكين يحقروه الزبال، ça c'est certain، واحدة ما تديه. ايه، pourquoi pas، نشوف، والله ما على بالي. C'est un noble métier، c'est un noble. هنا يحشموا يحشموا، un boueur c'est un métier comme un autre. نقبل. وعلاه؟ نقبل هكذاك، علاش ما عنديش. نقبل صح ولا هكا تاع؟ اقسم بالله غير صح نقبل. Franchement, ça dépend de son niveau. C'est pas par rapport au salaire. C'est par rapport au niveau d'études, par rapport à la culture. نعطيها له، معلوم، هذا انسان خدام، لا اله الا الله محمد رسول الله. دوك الانسان ما يحكمش في انسان اللي عنده شهرية minable. انا نقول شهرية minable، وعلاه؟ هذا راه ينقي لنا في الزبل تاعنا. ما نمدهالوش، pourquoi pas، c'est un homme، راجل بمعنى الكلمه، راجل مليح ولا دوني، سواء خدام ولا ماشي خدام. ربي يخليك ان شاء الله يوم، ربي يعيشك ان شاء الله. هذه عقلية DZ. الحمد لله يا خاوتي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، فرحان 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 بزاف. انا في الموسم الاول تاع عقلية DZ هضرنا على عامل نظافة وكنا مهندس نظافة وقلنا هو البطل، هنا هما الزباله، والحمد لله يعني النتيجة والثمار هذوما شفنا في المجتمع ان كاينه واحد النسبة تاع وعي كبيرة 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 بزاف. بالك احنا من المجتمعات الاولى في العالم اللي تحترم عامل نظافه. يعني تحية لهذا الشعب العظيم، هذا الشعب يعني البطل اللي بالتجربة هذه caméra cachée، انسان ما يقدرش ينافقك ولا يلعبها عليك. انا شفنا في مواضع ياسر كيف ما يتعاملوا مع عامل النظافة ويتعاملوا معه باحترام كبير، خاطرك هو البطل، هو اللي راه ينظف في البيئة تاعنا، في المجتمع تاعنا. الرسالة الاخرى للمواطنين خاوتي، هذا العامل النظافة لازم مش غير بالهضره ولا كي يجيك هو تروح تعاونه، نعاونوه نرموا الاوساخ في المكان تاعها. لو كان كل واحد ينظف المدينة تاعو والمكان اللي راه عايش فيه، بلادنا تولي احسن بلاد، خاطرك النظافة مسؤولية مهما واحد، مش مسؤوليتهم هما برك. رسالة اخرى للمسؤولين، ان شاء الله يتهلاو في عمال النظافه، يزيدونهم في الشهريه، خاطرك مهما تكون راهي ما تكفيش مقابل تاع المهنة الشريفة هذه خاوتي. واخر كلام هو تحية عسكرية لعامل النظافه. صح فطوركم خاوتي، نحبكم ياسر، سلام. موطني موطني الجلال.